اليوم احنا بمطعم ابن الشيخ، طلبنا اكل متنوع. اول شيء هذا سووه جديد، هذا القليل المصلاويه باللحم العراقي الاصلي، خليه على سطحه. مخلمه باللحم العراقي طل العراقي الاصلي، هاي المخلمه. وهاي الباقله العراقيه، اكله يعني العراق المفضله. هاي النفر مالته 5000، يجي وياه هذا الطبق مال الزلاطه الشرقي. هاي بالدهن الحر، دهن الحر، هاي الصورة مالتها مثل ما انتم تشوفون. طبعا الشاي عندهم مميز، ينزلوا لك قوري كامل، قوري كامل. يستخدمون الشاي الهندي الامل. هاي الباقله مالتهم درجه الاستواء. راح نجرب الطبق مالتهم المخلمه اللحم، يجي وياه هذا الخبز الابيض، يجي وياه هاي الزلاطه. طبعا مبدئيا شو نسوي احنا؟ غرقها غرقها. تغريق هذا المطر الرهيب. بسم الله. اليوم راح نجرب طبق الجديد عند ابن الشيخ اللي هو القليه من اللحم العراقي، ينزل ويا هذا الماعون مال المقبلات. راح نشوفكم درجة الاستواء، يعني ماكو يعني 100%. شفتنا لهذا الطبق. نختمها بالشاي الهندي اللي هو من شركة الأمل.